نلتقي من جديد أصدقائي. دالة مهمة جدا تفيدنا في البحث عن قيمة معينة في جدول. هذه القيمة مربوطة مع شرطين: نريد اسم المندوب واسم المنطقة لكي نستخرج المبيعات. فإذا إذا تم وضع اسم المندوب A1 واسم المنطقة B1 نريد مبيعات. هذه الدالة DGET عندما نضع لها المجال الأول والمجال الثاني والمجال الثالث تعطينا النتيجة التي هي المبيعات. تذهب وتبحث في هذا الجدول بشكل عام وتناقش وترى ما تم وضعه في المجال من A9 إلى B10. نحن كتبنا العنوان نفسه ووضعنا إحدى الرموز. لنرى هذه الدالة، أولا تطلب مننا ما هو مجال البحث. مجال البحث يبدأ من A1 إلى C7. من A1 إلى C7 هذا هو مجال البحث. ثم المجال الثاني يطلب مننا الإدخال الثاني يطلب مننا تحديد عنوان العمود الذي يتم استخراج الناتج منه. نضع ما هو موجود في C9. نحن في C9 كتبنا كلمة المبيعات التي هي خاصة بالعمود الثالث. أما الطلب الثالث لهذه الدالة هي تحديد الشرط الأول والثاني والثالث. نحن لدينا شرطين يبدأ من A9 ل B10. من A9 ل B10 هذا المجال كله يحدد فيه العنوان ويحدد فيه المندوب. نريد من المندوب A1 والمنطقة نريد المنطقة B1. فإذا تتفعل الدالة وتعطينا النتيجة. لنذهب ونرى الملف التنفيذي للبرنامج. نلاحظ أننا عندما نغير من A1 إلى A3 تم استخراج العلاقة بطريقة غلط. هذا ليس بسبب لأننا لم نحدد المنطقة. فإذا A3 لا يوجد فيها B1. يجب أن نقوم بعملية النسخ للB3 أيضا، وهنا استخرجنا الناتج المطلوب. فإذا يجب أن يكون هذا المجال متوحد عندما يبحث من العمود المندوب على A3. يجب أن يطابق المنطقة يكون المتوافق مع هذا A3. يجب أن نكتب B3. استخرجنا القيمة التي هي 300. وهذه الدالة إذا أردنا أن ندخل إلى تفاصيلها نلاحظ أن المجال الأول المطلوب هو المجال الجدول بشكل عام. ثم C9 هو ما تم تسجيله من عنوان. ثم A9 ل B10 هو هذا المجال الصغير الذي فيه الشرط الأول والشرط الثاني. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. وهذه الدالة مفيدة للمحاسبة وعملية البحث، تسهل على المستخدم عدة أمور. نلتقي غدا إن شاء الله.